السلام عليكم ورحمة الله. أخواتي كيف حالكم؟ تحية طيبة مني إليكم. إن شاء الله أموركم كويسة وصحيحتكم تمام تمام. اليوم جيتكم كمان. اليوم بدي أنزل فيديو خاص للوسخات اللي بيعادوا أم عبد الله، حوريها شوية شغلها. طيب أخواتي، هذه وحدة طبعا أنا نبهت عليها، حطيت لكم إياها في المنتدى. هي مغربية وعاملة اسم أم عبد الله. بتدخل على المنتدى، بتاخد أرقام اللي أنا عالجتهم، وبتدخل عليهم وتقولي لهم أنا أم عبد الله وكملوا باقي علاجكم بكذا كذا كذا. حاطة أناين فارغة لعنة الله عليها، وحاطة عليها اسمها أم عبد الله، وتقول لهم هذا علاجكم ويتم انكم تدفعوا المبلغ كذا وكذا عشان تكملي العلاج بتاعك. انتي مع مين بتلعبي؟ مع مين بتلعبي؟ انتي فكرتيها سهلة حتمشي عليكي، امورك بتصبح تمام التمام. انتي بتلعبي مع مين؟ انتي مش عارفة انتي الشيء اللي بتلعبي معاه انتي مش فهمتيه. مازال بدي افهمك يا بنت الحرام. قبلك واحد عراقي وعملها، وانتي الان بتدخلي لي وبتعملي نفس الشيء. في كتير قنوات اخواتي فتحوا عملوا اسم ام عبد الله، طيب، ويقولوا انه نحن ام عبد الله، واذا بدكم العلاج اعملوا كذا وكذا وادفعوا المبالغ الطائلة. بيحطوا مبالغ طائلة للناس. دخلت لي وحدة قالت لي ام عبد الله هذه شو قصتها، اتصلت فيا وقالت لي قلت لها حوريها شغلها انا، خلوها عليا. طيب الشيء الثاني، وسخة كلبة بنت كلب عملت لي بالتعليق، كاتبت لي اذا انتي نصك ملائكة انا اشوف ايديكي ايدين بشر، وين نصك الملائكة؟ طيب ايديني ما شاء الله تبارك الرحمن، انا مش حوريهم ليكي لانك بتاخديني بالعين، لانك وحدة حسودة. بتدخلي على قناتي بتدوري بتفتشي عليا شو انزل، وتشوفي شو انزل وانتي بتموتي. وهذه ايدي الحلوة مش حاخليكي تشوفيها. يعني يا بنت الحرام بدك ايدين حيوان عشان انتي تفهمي؟ الله يسخطك ويخليك زي الحيوان، الله يسخطك. وفي وحدة تانية بتقول لي اذا انتي احييتي الميت كيف ما تعالجي مرضى السرطان؟ طيب الميت هذا لقيته كيف صايرة فيه حالة الوفاة، مغمي عليه، يعني هو ما مات نهائيا كليا، هو لسه قلبه بيشتغل بدايات الموت. طيب وأنا قريت عليه واندهلت مرته كانت في جنبه، وفات طول من الغيبوبة اللي كان فيها، كان ميت بداية موت. بس السرطان شيء تاني. السرطان لما بيكون الأعضاء بتاعتك خلاص، قلت لك أنا المراحل النهائية في السرطان أنا ما بقدر عليها، لأن خلاص الإنسان اتدمر، كل شيء يتدمر فيه. شو بده يصلحه لحتى يصلحه إلا إرادة رب العالمين أقوى من كل شيء. وأنا بقول لها بدعي لك إن شاء الله ربي يشفيه. انت جيتي بمثل ما جيت انا اللي بحطه على الاقل بالمنتدى، احط لكم في ادله، والادله واضحه. الادله عندكم واضحه. انا بخلي حتى الرقم تبع المريض اذا بدكم تتواصلوا معاه وتفهموا اكتر واكتر، لاني انا صادقه. طيب يا بنت الحرام، وحده عملت لي كمان لما انا انزل في المنتدى، ما استحت حتى من جنود الله، ما استحتش. بتقول كذابة. لا انت يا بنت الحرام انت الصادقة، والله انت الصادقة. انا عارفتهم الوسخات مين هدول، وحيتم
تعذيبهم، هيتم تعذيبهم. طيب ندخل في موضوع اليوم. اليوم في وحدة كلمتني قالت لي ام عبد الله زوجي بيشخر، شو اعمل له؟ علاج الشخير ان شاء الله. طيب علاج الشخير انا عندي طريقة، هي وصفة سهلة بتعمليها لمدة اسبوع. تاخدي الحبهان وترحيه، يعني تطحنيه بالخلاط وتعطي منه زوجك ملعقة صغيرة على ماء دافي. طيب لمدة اسبوع قبل النوم، لمدة اسبوع تعطيه يشربها قبل النوم. اذا الحبهان طبعا لما تطحنيه القشور بيصيروا بجهة والحبوب هذه السوداء في جهة. انتي خودي مطحون الحبوب السوداء هذه ملعقة صغيرة، اخلطيها بماء دافي واعطيها لزوجك يشربها لمدة اسبوع. انا هيك تعلمت. طيب انا هيك تعلمت. في الطب صار الان قوي كتير. تقدري زوجك يروح يعمل عملية للمنافس بتاعته، تفتح عندك المجاري التنفسية بتاعته، بيعملوها كتير تصحيح، وبيفتح المجاري. هذا بيعملها جراح طبعا، يكون احسن واحسن. بس انتي اعملي الوصفة هذه قبل، وبعدين لو ما نفعت معاه اعملي الوصفة اللي قلت لك عليها. طيب انا جايبت لكم كمان بخور. هذا بخور يا حلوات عشان الحسودات بتاعت قناتي. في ناس حاسدة بيموتوا انا اعرفها. طيب للحسودات، في عين الحسودات فسوخ في عينك يا حسودة. طيب هذه في عينك انتي، وهذا وشق اسمه، هذا بيشيل العين وبيشيل الحسد. هذه الوحدة بتعملها، بتاخدها. طيب بتعملها، انا بعملها مع الملح المرقي عليه. عرفتي؟ هلا بجيب الملح، نسيته. انا ما بضل من غير ملح مرقي بصورة البقرة. اعملوا لنفسي، لان في كتير ناس بتحيطني من السحر. قل اعوذ برب الفلق. في اللي يحاول يسحرني بس ما يقدر على ام عبد الله. طيب هذا الملح مرقي بصورة البقرة، نعملوه ان شاء الله. اعمليه دائما لما تحسي ان في نار حسد في نار حسد حايطة بيك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من عيونكم، اعوذ بالله. طبعا هذا الكلام مش لمتتبعاتي حبيباتي اللي بيدخلوا على القناة واللي بيشوفوا ام عبد الله واللي عارفين ام عبد الله شو هي. طيب ان شاء الله في عيون كل حسودة بتدخلي في القناة، ان شاء الله الجمرة هذه في عينك ان شاء الله يا رب العالمين. لا تقدري تنامي ولا تاكلي ولا تشربي ولا تفيقي. كل من عملت لي تعليق سيء ان شاء الله يا رب العالمين. انا بس ادعي خلاص بيصير عليكي كل شيء. المهم اخواتي، هذا هو اللي بدي اقول لكم عليه. الصراحة ما اتنرفز انا من الحالات هذه. كل ما زادت الحالة هذه، حالة الحسد، معناها يثبت على نجاحي وعلى قوتي، والحمد لله رب العالمين. ربي يوفقني والناس بتطلبني كتير. انا فرحانة بهذا الشيء كتير صراحة. شو بدي اقول لكم تاني؟ بدي اقول اللي ندرت لأم عبد الله في من حالات. طيب في من حالات بتدخلي تقولي ام عبد الله انا
لما دخلت لي بصراحة، دخلت لي وحدة قالت لي بنتي على طول تحمل وما يصير لها من الحمل، أنا كيف بدي أعمل لها أم عبد الله ما يصير لها وكذا. فاتصلت بيا مرة تانية قالت لي بنتي حملت وخايفة إن ما يصير لها، وهذه كم مرة وبيسقط الجنين منها، وهي عروسة المرة هذه يعني بنتها عروس. قلت لها تمام، أنا بشتغلها إن شاء الله، التوأم اللي في بطنك ربي حينجيه وحتجيبي. اتصلت بي قلت لها لكن لازم بشارتي، قالت لي تمام. اتصلت بي مرة تانية أثناء العملية الأخت هذه، عملية بنتها، وقالت لي ادعي لها أم عبد الله تفيق بالسلامة ويصير لها من الجنين. قلت لها تمام، أنا بدعي لها وبدي بشارتي. فسكتوا على الموضوع ليهم شهرين أو 3. أنا خفت على الأولاد يموتوا. الندر ما فاكرينه سهل، الشيء هذا سهل يعني بصراحة. لما بتندري لي انت بتقولي ان شاء الله يصير منه وانا بعطيك البشارة وانا وتهربي. اليوم كلمتني لقيتها، انا ما دورتها، كلمتني الصبح قلت لها انت بصراحة انت عاملة شيء وانا خايفة. انا مش مني، انا ما بدعي على شيء بالسيء على الاطفال، لا. قال لي معايا لما انا انظلم ولا يصير ندر وما يتم بالوفاء فيه انا بخاف عليها. قلت لها انتي نادرة، طيب، ولازم الاولاد الان صحتهم كويسة وامورك تمام، خلاص. قلت لها اوفي بندرك، انا مش محتاجة فلوس، بس هيك عالم الروحانيات هيك. قالت لي طيب، معناها بنتي صرفت كتير فلوس على الولادة وعلى الناس اللي جتها وما عندها، والله ما عندها الآن، بس أنا بدبر الحال. طيب انتي ليش تندري من الأول؟ ليش تقولي يا أم عبد الله لو صار من الأولاد أنا راح أعطيك البشارة علاجها يعني بياضك، وبعدين تروحي تهربي؟ بينها بين الله أنا كلمتها. طيب في حالة تانية، هذه كانت من سلطنة عمان، هربت عليها فلوس، ندرت قالت لي بعطيك وبعطيك وبعطيك يا أم عبد الله. قلت لها تمام. اشتغلت لها، طلعوا لها الأسهار من تحت البلاط، بواريك شعر، وهي تتصل بي وتقول لي طلعت البواريك وكذا وكذا وكذا. قلت لها تمام، أنا بدي أخذ بياضي. هربت. فأنا في ناس بتنتقم معايا. انت تندري على مين تقولي لي اشتغلي لي وبعدين انا بعطيكي حقك وبعدين تهربي؟ حيرجع على اولادك، انا ما دخلني، حيرجع عليكي، انا ما دخلني. في وحدة تانية كلمتني قالت لي ام عبد الله انا بدي ولد. قلت لها تمام، هي اكيد تسمع فيا. قالت لي انا عندي بنات وبدي ولد وبس زوجي ما ينام معايا وكذا. قلت لها تمام، ان شاء الله امورك تبقى كويسة، بس بشريني اول ما تحملي وبشريني واعطيني بشارتي. قالت لي تمام. اتصلت فيا اليوم اللي بعده قالت لي زوجي صار بينام معايا. قلت لها تمام. في موعد التبويض متاعها عطيتها علاج تمشي عليه عشان يصير عندها ولد. حملت بالولد هذه المرة، 4 شهور بتكلمني، ما قالت لي على الولد، ما قالت لي عليه. يعني معقولة انت بتراجعي معاي 4 شهور لما قلت لك انا حتحملي بالولد وقولي لي واعطيني البشارة؟ ما بدها تراجع، ما بدها تقولي، يعني جحدته علي. طيب بعدين بعد ما ولدها توفى في بطنها، توفى في ال4 شهور، اتصلت بي قالت لي ام عبد الله انا في شيء في بطني وانا كنت حامل والولد مات، تدعي لي ام عبد الله اني افيق بالسلامة او يصير للولد يعني يكون مازال عايش وكذا. انا عرفت انه توفى، قلت لها في بطنك ولد. لما راحت على المستشفى وتم ولادتها، يعني نزلوه تنزيل، عرفتوا
شافته لقيته ولد، اتصلت بيا قالت لي ام عبد الله صح ولد، كان عمره 4 شهور في بطنها. قلت لها، هي عرفت، هي فهمت. قلت لها انت جحدتي الولد عليا وانا تمنيت له انه يعيش، بس مش كلام هذا. قالت لي سامحيني، قالت لي سامحيني، هي مسكينة قالت لي سامحيني. قالت لي انا ام عبد الله الان بدي اعطيكي وشو رايك وكذا. قلت لها لا ما بدي، ما بدي، انتي حتحملي مرة تانية ان شاء الله باذن الله بولد وتبشريني بيه وبدي بشارتي. بس قلت لها انا هلا ما بدي، خلاص الله يرحمه، الحمد لله على سلامتك. فما تلعبي معايا اختي، ما تلعبي معايا انا، ما تلعبي. في ناس بتفهم، في ناس بتفهم في الروحانيات وبتفهم. ما شاء الله تبارك الرحمن. عندي أخت اليوم، أخت عزيزة وغالية وغالية علي اليوم، سبحان الله، أرسلت لي مبلغ لإني أنا عالجتها، وقالت لي أنا بحط لكم إياها في القناة، عرفتي، في المنتدى. قالت لي ام عبد الله انتي فتحتي علي الخير من كل مكان. يعني لما انتي تتكلمي وتقولي اني انا شو عملت لك وتعطيني ايجابياتك، حتى الخير عليكي بيزيد، عرفتي، رزقك بيزيد يتضاعف. بس اللي بينكر اصله وفصله، يقول لك شوفي النكار اصله وفصله شو. اللي بتنكري معناها الخير اللي انا عملت لك اياه. انا طبعا بقرا بمفاتيح ربانيه نزلت لي من السماء، من السماء هوب مفاتيح ربانيه دخلت فيا، تم بعالج الناس بيها، لا شعوذه ولا اي شيء، من القران الكريم. والله عطاني جنود انا بشوفهم طوابير في السماء يستنوا اشاره من عندي بس، ومش اي جنود، جنود فولاذيين اشكالهم مرعبه. في اللي بيحلم فيهم، في اللي بيحلم فيهم وفي اللي لا، في اللي بيحلم بالارضيين على حسب حالتك. بس انتي ما تلعبي معايا، ما تلعبي معايا، ستوب ستوب. في وحدة كمان، وحدة هي في مجال التجميل، هي عرفت قناتي. طيب كيف عرفتها؟ عرفتها لاني انا مسجلتها انا عندي، فخرجت لها القناة بتاعتي بالصورة، لأن صورة المرأة هذه صورتي تبع المرأة الملتمة الجندية هذه، خرجت لها، عرفتني، قالت لي أنت أم عبد الله، أنا عرفتك وكذا وكذا. أنا ما بدي أنكر، قلت لها تمام أنا هي أم عبد الله، بس ما تقولي عليها لأحد، القناة هذه ما تقولي عليها لأحد، سرية وخاصة. راحت شو عملت؟ نشرتها ما بين زميلاتها، نشرتها. طيب أنا ما دخلني باللي بيصير بعدين، ما دخلني. ما تلعبي مع أم عبد الله. وحدة تانية دخلت لك، هي كمان هي بمجال التجميل، لعبت معايا شوية، جوها لعندها وشافتهم بعيونها، قالت لي أم عبد الله أنا جاني كذا وكذا وكذا. قلت لها أنا ما دخلني، أنا ما دخلني. في ناس بتنتقم، انتي شو ضامرة لأم عبد الله؟ بينتقموا منك، شو اللي بدك تعمليه بينتقموا منك. ما تلعبي معايا، أنا إنسانة مش عادية، أنا فكرتيني إنسانة عادية؟ هبا هبا هبا. المهم اخواتي، اللي ضحكت على ايدي قالت لي ايدين بشر، ايه انا ايدين بشر وانا اعتز بيهم. الايدين هدول، الايدين هدول يسبحوا قبل ما يناموا على طول يسبحوا. انتي ما عملتيها في حياتك يا بنت الحرام. انا حياتي كلها في الليل اسبح لله سبحانه وتعالى وساجدة وادعي. انتي شو عملتي؟ انتي اكيد انسانة ساحرة، تسحري لعائلتك وزوجك، وانسانة وسخة، واللي بتعمل السلبيات تعليق سلبي، هي إنسانة وسخة من الأخير. والله الرجال محترمين، أنا ما أشوف رجل دخل علي ولا قال لي كلام، ولا كل شيء يجي من النساء، كل شيء البلاء كله من النساء، عقولهم صغيرة.
يعني انت لما بتعملي هذا التعليق بتوقفي علي شغلي، ولا بتوقفي علي الناس، ولا شو انت فاكرة؟ شو انت فاكرة بالضبط نفسك؟ ما عندي ما أقول الآن سوى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تحياتي لكم، والله أكبر. قل أعوذ برب الفلق.